السلام عليكم ورحمة الله. اليوم بنتكلم عن مثال بسيط، مثال من الواقع عن أقل مبلغ ممكن تبدأ في استثمارك العقاري فيه اليوم في دبي، وكيف الطريقة، كيف الحسبة، كيف التفاصيل في حسابنا أن نسكر جزء من الأمور عن طريق العقار نفسه. تكلمنا في فيديو سابق أن ممكن تشتري لك استوديو اليوم ب300 ألف في دبي، وممكن أن في حدود 85 إلى 90 ألف تدفع من جيبك كبداية، وبعدين تكمل العقار على أقساط وتسكر من إجارة جزء من أقساطه. في متابعين طلبوا أن ممكن إذا أشرح على السريع هذا الأمور، ومن شيء مرتبين لكم هذا الفيديو. بسم الله نبدأ في الحساب. عقار على 300 ألف. يا عبد الله، وين في عقار على 300 ألف؟ خلنا نعطيكم المثال الحي في جميرة فيلج سيركل. انزين، مبنى من المباني هذا اخترناه. مثل ما شوفوا موجودة عقارات معروضة 300 ألف استوديو، وهذه المساحة 518 قدم. 300 ألف نفس المساحة، 300 ألف مساحة شوي أكثر، 350 وانت صاعد. المهم، فهذه عقارات موجودة، استوديوهات موجودة على 300 ألف، بناخذها هي كمثال لنا اليوم في حسبتنا. قلنا إذا أنت كمواطن 20% التمويل البنكي لك، وإذا أنت كوافد 25%. ناخذ مثالنا إذا أنت كنت مستثمر مواطن، ف25% من 300 ألف بتحتاج تدفع 60 ألف مقدم، وبقى لك 240 ألف اللي هي بتكون عن طريق البنك. المصاريف الأخرى عندك في البداية 4% دائرة الأراضي والأملاك تأخذها منك رسوم تسجيل للعقار. 4% اللي هي بتكون من قيمة العقار نفسه 300 ألف، بتكون 12 ألف، مع تخليص المعاملات وطباعة الخريطة وطباعة التايتل ديد وهالأمور، بتكون زائد 580 درهم. البروكر الوسيط اللي كنت عن طريقه في عملية الشراء ياخذ 2% الرسوم الوساطة اللي هي بتكون 6000. المورجج ريجستريشن تسجيل الرهن العقاري ياخذون 4%، ولا خلينا نقول لك 2.5 من 1000 اللي هو بيصير 600 درهم تقريبا، زائد 290 درهم. 290 درهم لتسجيل أمور الرهن للعقار. مكتب التراستي، ولا هو مكتب التسجيل العقاري اللي بتكون عن طريقه مسوي المعاملة، ياخذ 4000 درهم زائد الضريبة، رسوم تخليص المعاملة. طبعا احنا معاملتنا أقل من 500 ألف، فالرسوم مختلفة. إذا كانت أكثر من 500 ألف لها حسبة ثانية. وبما أن احنا بنشتري العقار عن طريق تمويل بنكي، فالبنك بيطلب أن ثيرد بارتي، شخص آخر، يجي ويقيم العقار نفسه. البنوك تأخذ بين 3000 2500 3500، يعني الأسعار متراوحة، فإحنا أخذنا المتوسط 3000 درهم. يوم نجمع مصاريفنا من الداون بيمنت وانت نازل، من المبلغ الأول 20% وانت نازل، طلع 86,670، شوي أقل من 90,000. حلو، هذه اللي بنحطها البداية، أقل مبلغ لبدءك في الاستثمار العقاري في استوديو، يعني شيء بسيط. إنزين، بقت 240 ألف. كيف طريقة التمويل البنكي وكيف ترتيب الأقساط البنكية؟ خلنا نروح لكم للمورجج كالكوليتر. احنا سعر التمويل، سعر العقار نفسه 300 ألف، نحط لكم 300 ألف. الداون بيمنت 20%، خلينا 20%. في كم سنة بنسكر العقار؟ على سبيل المثال نخليه في 7 سنوات. كم الفوائد؟ فوائد البنك اليوم فوائد البنك نازلة بسبب الأوضاع الحالية، فخلنا نحطها 3.5%.
و75% تقريبي. ممكن تحصل أفضل بعد اليوم. بيستوي القسط الشهري عليك 3253. 3253 على 7 سنين بتتم تدفعها كدفعات أقساط. فهذه لو نضربها ب 12 بتكون علينا في السنة هني عندكم 39,000 بتدفع للبنك في السنة، يعني كحسبة كاملة. انزين، الحين خلنا نروح نشوف وضع السوق مع التأجير ونرد نكمل في حسبتنا. وضع السوق تأجير مثل ما تشوفون اليوم السوق اللي معروضة في السوق، أنا حطيت لكم من اللوست برايس عشان تشوفون الأرخص وانت صاعد. موجودة 26,000 لكن المساحة طبعا أصغر. 28,000 موجودة، 28,000 واحدة ثانية، 29,000، 30,000، 31,000. المهم متوفر 26,000 وانت صاعد. خلينا ناخذ متوسط 28 لأن نشوف واحد هذا يبغى يخلص بسرعة ممكن ننزل في السعر، فناخذ احنا 28,000 في حسبتنا. 28,000 حسبتنا، وهنيها حسبتنا مع الرهن البنكي السنوي. وغير عن هذا لا تنسى رسومك، رسوم الخدمات. أنا هنيها حسبت متوسط رسوم الخدمات 13 درهم للقدم المربع، ضربتها في المساحة 518 طلعت لي 6,700 تقريبي، 6,734 إذا كانت 13 درهم القدم. في ممكن ما كان أقل شوي أكثر شوي، هاي بصورة تقريبية. ففي هذه الحسبة إذا خلينا العقار يسكر أموره 28,000، تسكر مصاريف السيرفيس تشارج وتسكر مصاريف البنك نفسه، بكون أنا أدفع من جيبي كل سنة غير عن العقار يوم يسكر نفسه، وأنا أضيف أدفع من جيبي كل سنة 17,770 درهم. لو نقسمها على الشهور، كل سنة كل شهر كل شهر أنت بتدفع من جيبك حدود 1480 درهم. هذه اللي بتدفعها من جيبك. قلنا احنا قيمة القسط الشهري 3253. طبعا العقار بيسكر عمره في جزء كبير منها، وانت اللي بتبقى تزيده 1480. طبعا هذه الحالة حالة حسبة بسيطة وتوقع. طبعا باكر السوق عقب سنة يوم انت بتجي تجديد العقار ممكن السوق يكون شوي نازل، ممكن السوق بدأ يرتفع، ففي هذه الاحتمالية تغير في سعر الرنتال انكم، ممكن الزيادة ممكن النقصان، فبيتأثر قسطك الشهري بمبلغ بسيط. وممكن بعد تاخذها في الحسبان، بما ان انت مستثمر لاول مره تاخذها في عين الاعتبار ان احتمال العقار مرات يفضى، يتم فاضي، يعني ممكن يتم لك فاضي شهر شهرين، فانت متوقع هذا الشهر يكون فيه العقار فاضي، يوم المستاجر بيطلع وبيجيك مستاجر ثاني، فتكون انت نفس الوقت حاسب حسابك في هاي. يعني مو تقول خلاص أنا 1480 أنا بس بحط من مخباي والباقي خلاص العقار بيسكر نفسه، لا، أنت بعد حط لك سيفتي، خلي عندك مبلغ جزء بسيط من المبلغ، يعني أنه يكون عندك سيفتي. سبحان الله ما تعرف الأمور كيف تمشي، يمكن تواجه مشكلة ويا المستأجر، يمكن سبحان الله لا سمح الله أي شيء يكون، أنت تكون في السيف سايد. ف 1480 هذه الحسبة الحالية. ممكن المدخول للعقار نفسه ممكن السنة الجاية يستوي أقل، وممكن سوق العقار يرتفع أكثر، هذا استثمار. ويعني العقار اليوم يعتبر في أسوأ حالاته، ما أتوقع ينزل وايد أكثر إذا بينزل، فالتوقع الأيام الجاية يبدأ العقار يصلح عمره. هاي حسبة بسيطة ونظرة بسيطة على السريع لشيء في الواقع موجود، وكيف الحسبة للتمويل البنكي. أتمنى أن نفتكم، وإذا أنت تفكر في الاستثمار العقاري توكل على الله، وإن شاء الله ما بتندم. اليوم فرصة
يعني احنا في وضع السوق تحت اليوم فرصة للواحد للشخص يشتري وبتحصل فلتات اليوم في السوق. ما اقول لك روح للعقار هذا اللي كنت مسوي عليه الفيديو، لا انا اخذت عقار عشوائي وسويت عليه الفيديو من باب انه يعني تطبيق عملي وحسبة عملية للعقار. اتمنى الفيديو عجبكم، وان شاء الله بنجيكم فيديوهات ثانية. تحياتي عبد الله كاظم، ومع السلامة.